علاش خد 5 سنين؟ حيت شهد الزور، والشاهد الزور في القران الكريم راه ما كيدخلش الجنه. اه ولد. دابا عطينا بيني وبينك، عطيني خوتي ديالي تهز. انا نقول واحد القضيه، هذاك السكر اللي جاك، اقسم لك بالله العظيم لا دعاوي ديال الوالدين ودعاوي ديال كل عرفتي. الوالدين ملي كانوا يصليوا واش كيقولوا؟ سير الله ياخذ الحق في اي واحد ظلمك. ما عارفينكش شكون انت، ما عارفينكش شنو ورا درتي. دابا انت ما فهمتيش، دابا انت ما فهمتيش. دابا انت عطيني شي دليل شهد فيك الزور. الفيديو اللي لحتو قلتي خاصو يمشي للحبس، شنو هي هذيك؟ هذيك قلت له خاصو يمشي للحبس. اها، ما قلتيهاش لي وحفرتي لياش هذيك؟ ما قلت خاصو يمشي للحبس. انا صيفطت الفيديو لخونا داك اللي بلا شوف ما جبتش السميه. انا صيفطت الفيديو لخونا وقلت ليه ها هو الفيديو ديالو عريان وها الفيديو ديال الاخر ولعيبة. الفيديو عريان، الفيديو عريان، انا اللي ريكورديت. بلا ما نهضر. الفيديو عريان، خليني نهضر. اسكت. les pages اللي تشراو، امير ما فراسكش هاد بلانشي باجات تشراو بسبابي انايا، تباعوا فلوس صحيحه. قالوا لي مدودو تكتبوا على البرقالي، ها كاين وكاين باش يطيحوني. صافي يا صاحبي. يا صاحبي اشريف، ما ندير معاك اصاحبي، ما كندير معاك نيت. انا باش تفك الزور ما عرفتكش شكون انت بعدا كاع. انت اول حاجه، بدا اول حاجه، انا كون باغي نصيفطك للحبس كون صيفطك للحبس على الاول. تيتلوحتي عليا، انا اصلا ما كنصيفطش بنادم للحبس. انت اول واحد خرجتي بهذيك المكده ديال المهراس، غنشق لامك راسك وغادي تسب لي في والديا، وهادي عارفين. دابا تقرب واحد كيعاير في الفاس. اسمع اصاحبي اسمع، انت تلوحتي بلا slip، انت تلوحتي عليا باش تشهرتي، باش تدخل بعقلك. انا غنتشهر بك نتايا. انت تلوحتي غير باش تشهرتي. دخلنا لك بالله، انت اللي كنتي دير concept ديال الحبس ديال، كنتي مصوب حبس عندك في البيت ديالك، مصوب grillage ومصوب مانطا وباير مدبر على داك الشيء، وكتفتح دانون تاكلو تما، خبز تما، وكان راسك كبر من هكا وما طلعش. انا نقول لك امتى تشهرتي؟ حتى دخلنا حنا الحبس. عاد دير concept مع راسك. يا خويا الله يحفظك يا اخي. تطلق علينا هنا، تقول لنا هنا شكون اللي كان يعرفك؟ الشينو انت شكون اللي كان يعرفك انت؟ واش نهضر الدراري، واش نهضر الدراري، الموضوع بيناتهم، واش نهضر؟ لا صاحبي ولا امير، راه كلشي تنشد في الزور صاحبي، راه كلشي تنشد في الزور. راه الشهادة زور راه خايب، راه الله عز وجل كيعذب فيه وما باغيش يقرب. يقول البرقادي اخويا قدام هاد المغاربة غنعتذر.